مرحبا بكم في قناة النهار. احنا اليوم الشباب هذا معتصم على البنايات هذه، بنايات جاهزة ها وكامله، ولكن كان تلاعبات لداخل في وسط عند شيف دايرة وعند الجماعة هذه. يا اخي هكا جانا مدير l'OPJ، مدير l'OPJ ما استقبلناش خاطر.